اللات والعزى الآلهة اللي كانوا بيعبدوها الكفار، اشمعنى دول وإيه سبب شهرتهم؟ اللات اسم واحد كان بيعجن العجين للحجاج تكريما لهم، يعني الله أعلم كده تقريبا كان فطاطري. لما مات عظموه وخلوه إله. يقال إن ده أصل القصة، وبعدها اتطورت وقالوا إن اللات دي والعزى بنات الله. كانوا عاملين للات بيت كبير في الطايف، وكانوا بيضاهوه بالكعبة، وفي أي حرب أو أي موضع صعب لازم ينصبوا لها مكان لدفع المقاتلين وبس روح الشجاعة. ايه السبب؟ هل احساس الانسان في احيان كتير بالضعف وقله الحيله بيوجهه ان لازم يعبد شيء يلجأ له عشان ينقذه من اي مهالك في الدنيا؟ ومنهم اللي معتقد بقى في الشمس او في اي شيء تاني من الطبيعه، ومنهم اللي معتقد في الحيوان. يعني احدث صيحه مثلا في العبادات في الهند الفيران، الفار اللي بنلاقيه احنا في بيوتنا او نموته بسم من غير رحمه، هم بيعبدوه. يعني لو مسكوا واحد فينا مش بعيد يعذبونا زي الكفار. بالمناسبه في سيبيريا لسه في ناس لحد دلوقتي بتعبد اللات والعزى، كفار أصيلة وتمر فيهم. نحمد ربنا إنه من علينا بنعمة العقل والإيمان، لكن المشكلة إننا ممكن نكون مقتنعين تماما إننا عباد لله. طبعا أكيد مش بنصوم وبنصلي وبنعمل فرايضنا على أكمل وجه وآخر جمال، لكن هل ممكن يعني نكون بنعمل ده كبديهيات كواجبات، لكن اهتمامنا الأول بفلوسنا بعيالنا بأفكارنا بشيء يملي علينا هوانا؟ من الآخر كده هي الصلاة والصوم وغيرها من الفرايض، هي دي بس مفهوم العبادة؟ احنا بنسمي نفسنا عباد الله، هل احنا فعلا عباد الله ولا عباد لهوى انفسنا؟ ازي حضرتك يا دكتور احمد؟ الحمد لله، اهلا بيكي. العبادة، احنا اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن الدين، فاكيد العبادة دي تكملة لأول حاجة ابتديناها. تمام. يعني ايه عبادة؟ طيب، برضو العبادة مش كلمة احنا لاقيينها، وبرضو العبادة هي امر ديني نزل في كل الكتب السماوية، ولكن مفهوم العبادة وتعريفها بيختلف من جيل لآخر. هديكي مثال، مثلا احنا كنا بندرس زمان ان العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه وكذا كذا. في ناس فاكرة ان العبادة هي الصلاة والصوم والزكاة والكلام ده، حلو كده؟ طيب خليني نسخة المعنى ده ونشوف الآيات اللي نازلة في الكتب السماوية، ونشوف هل المعنى ده هينطبق على كل الآيات ولا لا. تمام. وهنقولها كمان في الآيات اللي في القرآن، لأن في كلمة عبادة متكررة في أكتر من معنى وأكتر من جهة، فهنقرر ونشوف إيه المعنى اللي هيمشي. وزي ما اتفقنا، عشان أعرف إن المعنى ده صح لازم يكون ينطبق على كل آيات القرآن اللي فيها الكلمة دي. صح. حلو كده؟ تمام. في الزبور اعبدوا الرب بفرح، ادخلوا إلى حضرته بترنم، واعلموا أن الرب هو الله، هو صنعنا وله نحن شعبه. في التوراة اذهبوا اعبدوا الرب إلهكم، يعني اعبدوا. فالآن اخشوا الرب واعبدوه بكمال وأمانة، وانزعوا الآلهة الذين عبدهم آباؤكم، لسه في التوراة. وأعدوا قلوبكم للرب واعبدوه وحده، دي في التوراة. في الإنجيل هكذا أعبد إله آبائي مؤمنا بكل ما هو مكتوب في الناموس والأنبياء. في الإنجيل برضو فإن الله الذي أعبده بروحي. في الإنجيل كمان إني أشكر الله الذي أعبده من أجدادي بضمير طاهر. في القرآن وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين وإلى ثمود وإلى كل الحضارات أو الأقوام. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله. كويس؟ طيب، هقف شوية هنا. لو قلنا ان كلمة العبادة هي معناها الحاجات اللي بنعملها، صلاة صوم زكاة دعاء الكلام ده، طب بصي كده المعنى ده ينطبق على الآية دي. يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. وأنا بقعد أصلي وبصوم وزكي للشيطان؟ لا طبعا. طيب. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا. معايا؟ قل أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. خلي بالك دايما لما ربنا يتكلم في العبادة لحاجات تانية يقول لك لا بينفعك لا بيضرك لا بيرزقك، يبقى العبادة. طيب لا مبلمة، أنا مش فاهمة لسه حاجة. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا
طب انتبهي كده، ربنا بيقول مثلا يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. طيب واحده واحده بقى يبقى نبتدي. يعبدون معناها ايه؟ مم. احنا قلنا الدين معناه أسباب الراحة والاستمتاع. تمام. العبادة معناها استمداد أسباب الراحة والاستمتاع. المصدر اللي بعبده هو اللي بستمد منه المعلومات دي. حلو، اوكي. وبالتالي لو أنا النهاردة عاوز أرتاح فهوايا قال لي قوم اضربه، قمت أنا مستمد منه المعلومة وقمت رايح عامل الدين ده، يبقى أنا بعبد هوايا. تمام. العبادة هو المصدر اللي أنا بعبده، هو اللي بستمد منه معلومات عشان أرتاح. تعرفها دي انتبهي كده. ابني النهارده بره وانا قاعد هتجنن وهموت، عايزه معلومات منه عشان اطمن عليه، يبقى انا بعبد ابني. تاني كده معلش مش فاهمه. ابني بره وانا متاخر ما اعرفش هو فين، فانا قاعد قلق ورعب وخوف ومش عارف ارتاح الا لما يجي لي معلومه منه انه كويس. بس ايه علاقتها بالعباده؟ مش فاهمه. ما هو انتبهي كده، المال والبنون زينة الحياة الدنيا. لما انا ابص على رصيدي في البنك واخد منه معلومه فارتاح، يبقى انا بعبد الفلوس. الشيء اللي بتعبديه هو اللي لو اتسحب ميزانك يختل، تبقي مش ده مرتاحه. في العموم. طب بس انا فعلا لو ابني بديهي كأم هقلق عليه. ممكن ابقى، انتبهي كده، في فرق بين الشعور بالقلق عشان ابني وانا عايز اطمن وانا هادي، لكن انا لو ابني حصل له حاجه ابقى في حاله انهيار ولخبطه ومش قادر اعيش. يعني ده الدرجات بتبقى اعلى واقل على حسب درجه عبادتي الموضوع قد ايه، مش الوسطيه. انتبهي كده. لو انا عارف ان في اختبار وان انا عايش في الارض في اختبار، هبقى فاهم ان اللي بيحصل ده اختبار ليا. ممكن ازعل بس مش هختل توازني، مش هتلخبط. فاهم اقصد ايه؟ انا بتكلم هنا ان لو انا بعبد ربنا لا اله غيره جوايا، مهما يحصل هبقى ثابت وبتعامل. ممكن ابكي، ده حزن، الحزن ملوش علاقه، بس ممكن ابكي، قلنا الحزن طبيعي بس لو استمر يبقى غلط. لكن ميزاني اختل والدنيا لخبطت معايا وما مش عارف اخد نفسي والدنيا بايظه، لا، يبقى هنا في خطر. حلو كده؟ طيب الشيطان بيوسوس اسماء سلبيه للناس. تخيلي بقى اما يكون انسان على طول دايما بيسيء الظن، يبقى بيعبد مين؟ بيعبد ما ظنه؟ تقوليش بعبد. ويعبد ايه بقى؟ بيعبد الشيطان. اللي ربنا قال لنا او في الامر الديني يا ابتي لا تعبد الشيطان، يعني اعبد الشيطان، خد منه معلومات، خد منه الاسباب اللي انت، ما هي كلمه عباده انا باخد المعلومات من ربنا. فانتبهي بقى، في حاجه في الدين اسمها عباده وفي حاجه في الدين اسمها نسك. الصلاه نسك، الصيام نسك، الحج نسك، العباده شامله النسك وحاجات تانية اعم واشمل. فالعباده اسم اكبر بكتير جدا. يعني انتبهي، مثلا في ناس بيصلي بيصوم بيزكي بيقرا قران وفاكر نفسه بيعمل عباده. انا عايز افاجئه دلوقتي واقول له سميها باساميها، قول انا بعمل 2% من العباده. 2%؟ 2% بالحجم يعني، انا حجم بعمل بسيط قوي ده. وبعدين بقى انتبهي، ده لو بيعملها صح. طب امال ايه العباده؟ ايوه، امال ايه؟ فتبينوا دي عباده. لما اسمع اي اشاعه واروح انشرها كده مش بعمل عباده. تدبروا دي عباده، يعني تفكر دي عباده. دي داخله في الاخلاق مثلا. ما هو انتبهي بقى، ما هو كلمه عباده معناها ان انا بستمد المعلومات من ربنا وانفذها. صح. حلو كده. وبالتالي الكتاب بتاع العباده، اي امر جه في الكتاب دي عباده. الكتاب ده كله احنا واخدين منه 4 5 اوامر بس، وفاكرين نفسنا بنعمل عباده. انتبهي، شوفي مثلا الحديث ده بيقول ايه. ياتي رجل يوم القيامه، مش فاكر نص حديث قوي، ياتي وقد بصلاه وصيام وزكاه اللي هو النسك، اللي هو زي ما قلنا 5% من العباده، وياتي وقد شتم هذا وسب هذا واكل مال هذا، فياخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فان فنيت حسناته اخذ من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. يلا ما فاتتكش النسك اهي. النسك لا تفيد الا لو في اخلاق. لو لم توجد اخلاق النسك زي قلتها. انتبهي كده. ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر لو ما نهيتش يبقى ملهاش. لو الثلاثه دول موجودين انت ما بتصليش اصلا، زي قلتها، انت ماشي الشكل بس. فاوعى تتخدع وتقولي بعمل عباده. معايا؟ والفحشاء على فكره، الفحشاء غير الفاحشه.
الفحشاء هو التفكير في الحاجه السلبيه في الداخل، مثلا افكر في واحده في الزنا سواء ولد او واحده، يعني التفكير بس معايا، اتخيل ان انا هعمل حاجه مع حد، ده اسمها فحشاء داخليه معنويه. الفاحشه عملتها فيزيكال ماديا. تمام. خلاص. الفاحشه والمنكر، المنكر هو كل قول سلبي، شتيمه، غيبه، نميمه، معايا؟ كل دي عباده. ايوه. فاذا الصلاه لم تنهي عن الحاجات السلبيه دي يبقى انا مش بعملها اصلا. وانتبه كمان بقى ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي ولذكر الله اكبر، ده انا اصلا مش فاكر ربنا. ما تقوليش عباده بقى. فاهم اقصد ايه؟ طيب النفس البشريه والحياه في الارض ربنا منزل لها الدين. خلاص. فمن العباده ان انا افهم الدين، التفقه عباده، التفكر عباده، التدبر عباده. طب انتبه كده بقى، عملنا ايه؟ السابقين تفكروا، تدبروا، عبدوا ربنا وحطوا مفاهيمهم، احنا خدناها فاستمددنا المعلومات منهم من غير تفكير ولا احتماليه انه يكون غلطان ولا لا، بقت عبادة. يبقى بنعبدهم. طب ناخد شفتي الخطورة فاصل بقى؟ ناخد فاصل نستوعب الحته دي. نطلع فاصل ونرجع تاني ان شاء الله. رجعنا مرة تانية وبنتكلم عن العبادة، تكملة المرحلية لموضوع الدين اللي ابتديناه الحلقة اللي فاتت. فاحنا حاليا بنتناقش في عبادة الهوى. ان حضرتك دلوقتي قلت مثال ان انا لما باخد العلماء اي حد مفسر ارائهم في الدين، او مش أيوة. تفسير الدين عشان قلنا التفسير، تفقهه هو تدبره. ان الكلام ده ان انا لو اخدته مسلمات يبقى انا كده بعبد الشخص ده. عشان كده انتبهي كده، في آية في القرآن خطيرة جدا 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 لو الناس بقى بتقرا في الدين وبتقرا بعمق بوعي. يعني انتبهي، خدي المثال ده. تخيلي انت قاعده، انا قاعد في مكان وساره داخله عليا، لقيتني بقرا في مجله ومركز فيها، سابتني ساعه وانا مركز، ساعتين، 3، 4، 5 وانا مركز. وبعد 5 ساعات لقيتني بقول خلصتها. اول حاجه هيبقى في ذهن ساره ايه؟ انت كنت بتقرا ايه؟ هو ما قايل لها بقرا ايه؟ ما اعرفش. ايوه انت عمال تقرا بقى 5 ساعات. لا مش عارف. مش عارف بتقرا ايه؟ اقول لها مش فاكر. نعم 5 ساعات؟ ايوه لا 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 اصل انا باخد بكل حرف حسنه. نعم يا حبيبي. هي دي اسمها قراءه؟ لا، القراءه انا عمال اقرا جواب، اقراه يعني افهمه، مش اقراه يعني اقعد اقول انا يعني مثلا جبت انا ما بفهمش في انجليزي وحافظ الحروف وانا عمال اعمل كده، ما اسمهاش بقرا، اسمها بقول بحرك لساني بالصوت. طالما العقل ما استوعبش ما اسمهاش قرايه. انتبهي كده. فربنا سبحانه وتعالى لم يأمرنا في امر ديني واحد ان احنا نحفظ ولا نقرا، ولا قصدي نحرك لساننا. بصي كده، ولا تحرك به لسانك لتعجل به. ختم القرآن والكلام ده كلام فاضي. ان انا قاعد الحمد لله خلصت جزء 2، طب فهمت ايه؟ ولا حاجه يا فرحتي. ربنا بيقول ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من حافظ؟ هل من مدكر. المدكر يعني ايه؟ رايح جاي على الايه وبيفهمها، تحفظها لوحدك بدل ما تقعد تبغبغ كده وانت مش فاهم حاجه اصلا. دي نقطه مهمه جدا. احنا فاكر نفسه بيعمل عباده القرآن من صغرهم. انتبهي، انا بتكلم عن نفسي. انا كنت في الازهر، جيت في يوم من الايام حافظ نص القرآن وحياتي ملخبطه والدنيا بايظه. قلت ايه ده؟ انا ديني ما فادنيش. اكتشفت اني كنت ببغبغ شغال بشكل الدين بس، فرحان اني حافظ 15 جزء مش فاهم منهم حاجه. ولما اجي افهم اروح لاراء السابقين. يعني حتى بصي الايه دي كده، يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا اطعنا الله واطعنا الرسول ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبيل. بس مش شرط يبقى ضلال. ما هو معناها كده. انتبهي، لما واحد يقول لك مثلا، او انتبهي ده اجتهاد علماء، انا هم على راسي من فوق، بس انا اختلف في المعاني اللي جوه. لما واحد يقول لك ان ربنا خلقك عشان تعيشي في الم ومشقه وتعب، ويجيب لك تفسير ايه لقد خلقنا الانسان في كبد، وانت تتبعي الكلام ده وتظني الحياه تعب وتبقى حياتك كلها تعب ونار، مش ده ضلال؟ عشان كده المفروض ربنا امرنا بالتبين. التبين معناها ايه؟ التفكر، ان انا اسمع واستفتي قلبي. ما ربنا مديني عقل ومديني منطق. طب ما في نقطه مديني مهمه، فطره. في نقطه مهمه قوي يا دكتور. يعني حضرتك يعني كان مجال علمك واتحطيت في نطاق انك تدرس وتفهم وتستوعب، لكن الناس العاديه ان ده مش مجالها.
هل هي تدرس وتفهم وتتفقه الكلام ده ازاي؟ الناس يعني حضرتك عرفت العادية، تفرق أيوة. ان خلق الانسان في كبد، ان دي غلط. طيب انا واحده اهو بقالي عمري كله بقراها فاهمه فعلا معناها كده. حلو قوي. الناس العاديه تعمل حاجه بسيطه جدا ربنا امرنا بيها، مم. وفي ناس بتصد عن سبيل الله في الحته دي. امرنا بالتدبر. تدبر يعني ايه؟ امسك الايه ومخمخ فيها وافكر فيها الاول. عارفه واحنا بناخد رياضيات زمان، انا كنت علمي، كانوا بيدونا مسائل صعبه جدا محتاجه تمخيخ عقل، والحل في الاخر. يقول لك اوعى تبص على الحل، فكر في المساله وشغل عقلك ودور وحاول تحل، وفي الاخر بص على المساله يقوم دماغك تنور. تدبر معناه امسك الايه، فكر فيها، اعصر دماغك، هاتها يمين شمال، يا ترى معناها ايه؟ طلع كل الايات اللي زيها اللي فيها نفس الكلمه، فكر فيها، ولما خلاص مش قادر قوم راجع لاراء اكتر من حد، ساعتها مخك ينور. طب دي مش تفهم ممكن ليه تعمل جت كده؟ غلط جسيم في مش الفهم؟ ممكن اصل انت حضرتك كده ضامن بقى الدماغ اللي قدامك انه هيقرا هيفسر صح. والله مش انا اللي ضامن، اللي خلقك هو اللي قالك وضامن، اللي خلق القران عارف دماغك اصلا. انتبهي. انا اقصد ده ممكن يخلق برضو مواضيع اراء تانية اسوأ واسوأ. لا انتبهي ركزي معايا كده. اي انسان بيفكر ويتدبر ايه اللي هيحصل له؟ في الاول لازم يلخبط، ده طبيعي، ده بينك وبين نفسك. ما بقولكش لما تتدبر اطلع للناس. انت عمال ممكن تقعد سنه اتنين لوحدك تتدبر وتلخبط وتقرا وتلخبط، تقعد شهر فاهم معلومه وانت بتتدبر هتلاقي بعد شهر انها غلط. فاهم اقصد ايه؟ بالظبط، لان اكيد اللي فسرها كبد دي جدا. اكيد اللي تدبر. انا اقصده بقى ابدا اعمل كده، بعد سنتين ثلاثه تلاقي دماغك بقت بتفهم الايه لوحدها. وتفهم المعنى مرنت الاقرب، عقلك، لانك عقلك اتشغل بدل ما كان نايم. ربنا قال كده افلا يتدبرون القران ام على قلوب اقفالها. يبقى تقفيل القلوب والعقل بسببه عدم التدبر. يبقى عشان افتح عقلي اتدبر وافهم. فهمت اقصد ايه؟ تمام. وبالتالي فهم السابقين رائع جدا على عيننا وراسنا، ولكن هديكي مثال ساعات بسمعها كده وكلمه للاسف صعبه جدا نفسيا. يقول احنا بنفهم الدين بفهم السلف. ايه؟ طب افرض كان فاهمه غلط، هي بتعبد مين دلوقتي؟ يعني انت بتوقف خلاص، ما عدناش بنفكر خلاص بقى، ما عادش في تفكير في العالم، وهم فكروا لنا واحنا قاعدين ساكتين كده. هم محترمين، ولكن خد عندك فهم السلف. السلف كان مفسر الايه اللي بتقول ان الارض وجعلنا الارض مهادا، كان مفسرها ان الكره الارضيه مستويه. يلا خد فهم السلف. محترمين، بس ده كان وعيهم. فاهم اقصد ايه؟ السلف كلهم كانوا فاكرين ان الارض مستويه، ده فهمهم اهو. عشان كده سيدنا محمد قال ايه؟ قال نضر الله امرئا سمع منا شيئا فبلغه كما سمع النص، فرب مبلغ اوعى من سامع. الله. المبلغ اللي هو اللي جايين بالظبط، اوعى من سامع من الصحابه. تخيلي بقى النبي اللي بيقول، يا سبحان الله. لان الوعي بيتطور. طيب في حديث ثاني وده اللي عمل لخبطه عند الناس، ان خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. دي في الخيريه مش في الوعي. الخيريه معناها ان هم النبي عليه الصلاه والسلام بلغ الدين وهم خدوه بلغوه لنا، فكل ما يروح لحد ويطبقه بياخدوا ثواب. فهم دايما غصب عننا اخر مننا، لان كل ما اكتشف اكتر بياخدوا ثواب اعلى، فهم خير على طول. معايا؟ ولكن لو بدانا لو في ظلمات ثلاث مثلا اللي في الايه القرانيه، هم عمرهم ما كانوا يتخيلون انها في المشيمه والرحم والحاجات اللي في البطن دي خالص. صح، سبحان الله. ده فهمهم زمان. وبالتالي سيبويه قعد مره قدام ايه كان هيشت عقله، قال في عندنا في النحو كده او في اللغه العربيه اقصد، الصفه لابد ان تتبع الموصوف في التذكير والتثنيه. صح كده؟ فسيبويه قعد قدام ايه كان قال دي غلط بالنسبه له، بس هي طالما قران مش هقدر اتكلم. من نطفه امشاج، الصفه جمع والنطفه مفرد. فما كانش مش فاهم ازاي ده، ما قدرش يفهمها فسابها، قال ما اعرفش، مش عارف قاعدتها ايه دي. حلو كده. علم الحديث اكتشفوا ان النطفه فيها ملايين الامشاج. فاهم اقصد ايه؟ ده الفهم الجديد. وبالتالي انا ما ينفعش هم ممكن استدل بيهم يساعدوني، لكن ما اقفش عليه يبقى بعبدهم. يعني ممكن تبقى من الحلول التطبيقيه اللي احنا هنقولها دلوقتي ان الواحد على الاقل احنا كمبتدئين عشان الدنيا ما تبقاش صعبه قوي، نسمع من كتير ونقرا كتير ونستفتي قلبنا ونتدبر. هقول لهم حته مهمه، اسمع من الاراء المتناقضه وفكر ده قال ليه وده قال ليه، مخك ينضف. واوعى تهاجم حد، كل واحد عنده فكر وعنده راي، ما تصدرش احكام. لا احكام، ولكن اسمع ده ليه بيقول غلط وده ليه بيقول صح مثلا. بس لازم يبقى اصلا الاثنين ناس مش موثوق فيهم بقى. يعني ان شاء الله لو واحد ملحد بيتكلم اسمعي بيقول ليه. طب ما ممكن الواحد يتبع ويلحد،
يقتنع برايه. انتبهي كده، لا يمكن. شوفي في معقوله يعني حد هيكون بيشغل عقله وبيفهم صح هيلحد؟ ده اللي بيشغل عقله بيدخل الدين. طب ما هم بيلحدوا معاك، انتبهي. بيضمن منين العقل أيوة. اللي بيقرا ده مش بقى. هيلحد؟ انتبهي. اللي بيلحد هربا من خنقه الدين اللي داخله له غلط اصلا. واقول لك على سر بقى، بيلحد له 5 6 7 سنه سنتين ويرجع تاني لما يشغل عقله. فاهم اقصد ايه؟ انتبهي بقى، اللي بيلحد يمكن دي حته نفسيه مهمه قوي يعني. انا بنصح المشايخ يا رب لو بيسمعوني، لا تتعامل مع ملحد الا لما تكون دارس سيكولوجي، لانك ساعات من نقاشك بتزوده الحاد اكتر. صح. انت مش فاهم تتعامل معاه ازاي اصلا. بالظبط. لان هو اللي خلاه يخرج الطريقه بتاعتكم. يعني ما فيش خطوره ان الانسان يسمع جميع الاراء؟ طبعا خطوره. ومن ضمنها لحد انتبهي. مش ممكن ده وسيلته في الاقناع؟ اسمعي. اقنعتني اكتر من التاني. هو ده رايي. مش احنا بنعبد ربنا؟ تعالى نشوف قال لنا ايه. بشر عباد. اهو من العباد اهو، بشر عباد الذين يستمعون القول. ما قالكش قول مين؟ فيتبعون ايه؟ احسنه. طب عرف احسنه ازاي؟ شغل عقله، انتبه، فكر. يبقى دوري بقى اسميها باساميها. اي حاجه انا بتبعها مش عارف جايه منين، مصدرها ايه، قول انا بعبد المصدر ده. فاهم اقصد ايه؟ لان انا بستمد معلوماتي منه من غير ما افكر، يبقى انا بعبده. لازم افكر يا ترى هي صح ولا غلط، ايه اسبابها، عشان تكون بتعبد ربنا بس مش بتعبد المصدر ده. قد يكون المصدر اب، ام، حد، ايا كان، برنامج في التلفزيون. لا، شغل عقلك. كل الناس بتغلط. لو بتعبد حد اخطائه ممكن تودي في داهيه. هقول كلمه معلش سريعه جدا. لو انت بتقرا اراء السابقين، خد المعلومه النفسيه الخطيره دي. لو هو بيحصل له مصايب في حياته هيحصل لك زيه. لو كان بيتسجن هتتسجن زيه. لو كان عنده ضيق وفقر. لو انت بتعمل ايه؟ لو انت بتقرا له بس واحد بس بعينه مثلا، يعني واحد، في ناس بيقروا مثلا عايش تجربه حد بعينه بس. في ناس بيقرا كتب ناس كانوا مسجونين وعندهم مشاكل وضيق، هو بيفسر الدين من مفهومه النفسي. هيقوم يديك بالحاله اللي كان فيها، الحاله بتاعته. هتلاقي نفسك حياتك دلوقتي فيها نفس حالته. وبالتالي انعزل عن البشر واسمع من اراء مختلفه. تمام. ده مسك الختام، وده الحل ان شاء الله اللي محتاج بقى ايه مجاهده، وان احنا ان شاء الله باذن الله نطبقه. وده عمق الجهاد، صح. الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. يعرفك الطرق الصح اللي تخلي حياتك جنه. يا رب. شكرا جدا يا دكتور احمد، وشكرا لكم جدا. ان شاء الله نتقابل الحلقه الجايه على خير.